شنو عندك قطوس يطير؟ كيفاش جابوا ال tour Eiffel في centre-ville؟ هذيك هي عيش طزه، ما صدقنيش جبت روحي. اسمعوني، انا الحكاية هذوما نوهق منهم. سمير برا امشي انت، ما هو نعرفك تقد امورك، برا صح. شنو وين نمشي وين؟ برا ورا الحيط، ما نعرفش شنو فما، قال لك غاديك برج ولا شنو فما حاجة ورا الحيط؟ هي يا سمير تي برا امشي عاد. يا اسمع مشيت خلني خايف ولا حاجة، لحظة بركة راني ماشي. قصصها وشي يا سمير جبي وجهك اصفر يا اخي. ايش فما يا اخي ورا؟ شنو هو؟ محسن نحي اللي في يدك وبرا امشي. برافو خليني اخر كعبه برافو. يا محسن تي برا. اوه والله تنفهموا عليها هذيك بيه. برا وينه؟ محسن الشعب تدور من غداك كان تلقى جن قول له يا صاحبي تاسع. بيه تو لك فيه ما يحيرش محسن. لا لا اصلا شبيه وجهه اصفر زاد كيما الاخر. يا محسن شبيه وجهك اصفر؟ قاعد اتكلم. طزه برا امشي انت. هاني ماشي تنقول لك فيه. امشي. يا طزه شبيك كلك دم. ريتوه الحيط هذاك. اي انا ما ريتوش دخلت فيه. شنو عندك قطوس يطير؟ كيفاش جابوا ال tour Eiffel في centre-ville؟ هذيك هي عيش طزه، ما صدقنيش جبت روحي.